السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، وتدعموني بلي لايك اند سبسكرايب وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد. وكيف ما كتعرفوا البنات القناه ديالي عاد كي مبتدئه، نبغيكم تدعموني وتشجعوني باش يوصلكم الجديد ونزيدوا بالقناه للقدام. اليوم البنات جيتكم بواحد الوصفه اللي ماشي معتمده بحال اللي درت قبل وصفات الطبخ ولا شنو. انا جيتكم اليوم بواحد الوصفه اخرى، وصفه ديال الجمال. غنبداو بيدينا البنات وغنوريكم داكشي كامل اللي كنبارطاجي معكم، كامل اللي كان البشره، كيفاش شنو كندير البشره ديالي، شنو كندير ليديا، شنو كندير الرجليه. مهم كلشي البنات ايطاب باغ ايطاب غنمشي معكم وغنوريكم داكشي الطبيعي اللي كندير. المهم البنات اليوم غندير معكم واحد الوصفه اللي سهله، وصفه كيديروها جدودنا، ووصفه اللي كتعتمد على داكشي الطبيعي ماشي لي برودوي ولا شنو. وصفه اللي ما غادي تنفع البشره ديالنا، ما غاداش تضرها، غتنفعها بقدر ما غتنفعها، ما غاداش تضرها لينا. وصفه اللي مع المداومه ومع هذا غتلاحظوا الفرق. انا البنات شخصيا كنديرها يوميا وما نكذبش عليكم، بعض المرات كنعجز ما كنديرهاش، ما كنلاحظش الفرق. مهم هي كتلقاو النتيجه من بعد 3 جوغ الاولين غتلاحظوا النتيجه. مهم هاد الوصفه اللي سهله ما فيهاش بزاف تاع المكونات، ومكوناتها موجودين عندنا ومتكونين عندنا في كل دار. وغتلاحظوا البنات بحكم ان الوقت تغير وهذا البرد وهذا، تقدروا ديروا الوصفات اللي بغيتوا، ما كتخافوش مع التعرض ديالكم لاشعه الشمس ولا التعرض ملي كتخرجوا ولا شنو. المهم البنات هاد الوصفه تقدروا ديروها بالليل، تقدروا ديروها بالنهار، ومع المداومه غتلاحظوا الفرق. بحكم البنات مع انايا علاش درتها، لانني في وجهي خرج لي شي كلف من بعد الولاده الاخيره ديالتي، وما نكذبش عليكم جربت بزاف تاع لي برودوي، دوزت عند ديرماتو ما نقولش لكم ما لاحظتش الفرق. لاحظت الفرق في من بعد ما كنحبس لي برودوي اللي كيعطيوني، ضروري ما كيرجع كيبان داك الكلف اللي في وجهي. خرج ليا في وجهي كلف اللي خفيف، ولكن نكذب عليكم انا لقيت راحتي على هذه الوصفه من بعد ما هضروا عليها بزاف في مواقع التواصل وهضروا عليها في الراديو، كيهضروا عليها بزاف، كيهضروا عليها في التلفازه. مهم انا جربتها وغتجربوها معايا وغتلاحظوا الفرق، وما غتخسروا والو الا جربتوها. ممكن ديروها لهاد الوصفه اللي يديكم، ممكن ديروها لوجهكم، ممكن ديروها حتى لسنانكم، ما تخافوش منها. المهم انا غنبدا معاكم هاد الوصفه على بركه الله وما غاداش نطول عليكم. مهم انتم غتشوفوا غتلاحظوا الفرق من يومين ولا 3 جوغ الاولى، غادي تلاحظوا الفرق ديالها. هاد الوصفه ما فيهاش كيف قلنا لي مكونات اللي كثيره، مكونات اللي موجوده في كل دار. فيها معلقه ديال الخرقوم البلدي. هاد الخرقوم البنات انا كناخذو كنطحنو عند العطار، ما كناخذوش مطحون، لانه كيبرد وما كيبقاش دوك المفعول ديالو قوي على البشره ديالنا وحتى في الطياب ديالنا. المهم كيف قلت لكم معلقه ديال الخرقوم البلدي مطحون، كنزيدوا عليها معلقه ديال العسل البنات يكون حر، تكونوا عارفين من عند من تاخذوه، يكون حر ضروري في هذه الوصفه العسل الحر. ومعلقه ديال الزيت البلديه، ممكن الزيت البلديه تعوضوها بالزيت ديال الزنجلان، الزيت ديال حبات القمح، ممكن تعوضوها بالزيت ديال الكوكو، زيت ارغان. مهم بزاف ديال الزيوت البنات كاينين، ما نقدرش نعدهم كاملين، كاين بزاف تاع الزيوت تقدروا تعوضوا بها هاد المكون، هاد الزيت ديالكم. مهم البنات انا جربتهم كاملين، تقريبا جربت شي 3 ديال الزيوت، ما لاحظت الفرق الا على الزيت البلديه. هاد الزيت البلديه هي اللي لاحظت عليها الفرق عجبتني النتيجه ديالتها. والزيت البلديه كيف ما كتعرفوا هي راه كتنفع لا في الاكل ديالها لا في الوصفات، حاولوا تدخلوها في جميع الوصفات ديالكم. وكيف قلت لكم معلقه ديال الخرقوم
البلدي، ومعلقه ديال العسل اللي يكون حر وعارفين من عند من غتاخذوا، غير معلقه صغيره البنات. وإلا بقى لكم جاكم الخليط بزاف على وجهكم ولا يديكم ولا شنو، المهم انت غتحتفظوا به في الثلاجه ولا في شي قريعه اللي ما كيدخلهاش البرد، او لا ما يدخلهاش البرد، تبقاو تستعملوه. معلقه ديال الزيت البلديه، غير معلقه صغيره، وكنخلطوا المكونات اللي درنا كاملين، كنخلطوهم غير بشويش هما دغيا كيمتزجوا لينا على هذا الشكل كيف ما كتلاحظوا. كنخلطوهم على هذا الشكل غير بشوي بشوي حتى كيتخلط لينا داك الخرقوم مع ديك الزيت اللي اختاريتو نتومايا. انا اختاريت البلديه، وانتم اختاروا الزيت اللي ترتاحوا فيه، اللي كترتاحوا فيه البشره ديالكم. زيت الكوكوره حتى هو مزيان في هذا البرد الوجه، زيت ارغان، زيت البلديه، زيت رشيق القمح، زيت كاين بزاف البنات تاع الزيوت ممكن هذا ديروها. غير انا البنات ما نكذبش عليكم بكثره ما كاينين بزاف ديال الزيوت وبزاف ديال كيف كنقول المنتجين ديالها، ما بقيتش كنثيق فيها، كنثيق غير في الزيت البلديه والزيت ارغان اللي كنتو كتعرفوا من عند من تاخذوها. ونبداو على بركه الله. من بعد ما كننظفوا البشره ديالتنا مزيان وكنشفوها، كناخذوا شويه من الخليط اللي درنا وكنحاولوا نديروه في ايدينا. انا درته دابا في ايدي البنات، وانتم ديروه في وجهكم، ومن بعد ايديكم تقدروا ديروه حتى في رجليكم. كنوزعوا هذا الخليط على الوجه ديالنا كيف ما كتشوفوا، او اليد ديالنا. كنبقاو نوزعوه على هذا الشكل حتى نديروا البلايص اللي باغيين نديرو حنايا، وكنخليوه في على الوجه ديالنا او يدينا او رجلينا ولا هذا. المهم انا قلت لكم على الوجه وعلى اليدين بالدرجه الاولى، حيت الرجلين في البرد اغلبيه كيكونوا مغطين. المهم كنديروه كنخليوه 35 دقيقه عاد فاش كنغسلوه. ممكن البنات انا دائما ملي كندير الوصفه ديالي ضروري ما كنديرها في سناني. البنات ما تخافوش من الصفوريه اللي ديال الخرقوم، لانها ما كتبقاش من بعد ما كتحكوا بسنانكم بالفرشات وكتغسلوهم السينيال، ما كتبقاش لكم ديك الصفوريه. الصراحه البنات انا لاحظت الفرق البنات على ايديا، انتم غادي تشوفوا يديا غنوريكم من بعد قبل كيفاش كانوا وبعد كيفاش يبان لكم الفرق قبل من ندير هاد المكون ومن بعد ما غنديرو. وغنخليوه 35 دقيقه. والبنات كيف قلت لكم ملي غديروه لسنانكم راه غتلاحظوا الفرق، ما تخافوش من انهم غيبقاو لكم صفرين نهائيا، ما غيبقاوش لكم صفرين مع المداومه لمده قلت لكم 15 يوم. غتلاحظوا من بعد 3 ايام البنات غتلاحظوا الفرق، ما نقولش لكم 15 يوم، من بعد 3 ايام غتلاحظوا الفرق وغتولي عندكم وصفه معتمده. المهم البنات انا سناني كانوا كحل، ما نقولش لكم ماشي كحل كانوا صفرين بقوه ما كنشرب القهوه بزاف وبقوه ما كنشرب اتاي، واغلبيه كنشرب القهوه بزاف سناني ولاو صفرين. من بعد البنات ما بديت كندير هذه الوصفه ولات عندي معتمده يوميا تنديرها. من بعد ما كنديرها على وجهي وعلى يدي كندوز بها على سناني بشويه القطن ولا غير بيديا، كنديرها غير بايديا. ديروها البنات غير بايديكم بصباعكم وصافي. من بعد البنات ما خليتها هاد الوصفه على وجهي وعلى يدي 35 دقيقه. كنغسلوها بمياه دافيه في الاول، ومن بعد كنغسلوه بالماء بارد. كنأكد لكم البنات على الماء بارد لانه كيسد لينا المسام اللي كتكون محلوله في الوجه ديالنا. كتغسلوا البنات البشره ديالتكم مزيان، ومن بعد كديروا الكريم لا درتوها بنهار كديروا الكريم دو جور ديالكم اولا الكريم ديال الليل ديالكم المعتمد عندكم. ما نقدرش نقول لكم اش من كريم ديروا، تقدروا ديروا الكريم اللي بغيتو يكون مرطب اليد والوجه ديالكم، اولا البنات تقدروا ديروا الا ما كبغيتوش كاع تقدروا ديروا زيت ارغان راه مفيد للوجه، اولا تقدروا ديروا الزيت البلديه كيف قلت لكم، او اي حاجه معتمده عندكم كديروها بالليل اولا كديروها بالنهار. المهم البنات من بعد ما غنغسلها انايا هاد الوصفه غنغسلها بمياه دافيه وغدا نعاود بالماء بارد. كنمسحها بفيطه اللي تكون نقيه. الفوطه البنات غسلوها كل يومين، انا شخصيا كنغسلها كل يومين الفوطه ديال وجهي.
وكنشمشها يوميا، لان حتى الفوطه الا ما كانتش نقيه كيف كانت لي الطبيبه ديالي، لما كانتش نقيه كتعطي دوك كدير لنا في الوجه ديالنا، تعرفوا مع الرطوبه مع هذا كتولي دير لنا في وجهنا ميكروبات، كتكون لينا داك الحبوب، كتكون لينا وجهنا ما كيبقاش صافي، ما كتبقاش ديك النضاره ديالو. المهم البنات نوصيكم هذيك الفوطه ديالكم تغسلوها كل يومين، تغسلوها اولا يوميا تشمشوها. المهم غتلاحظوا الفرق البنات. انايا هاد الوصفه كيف قلت لكم ولات معتمده عندي، كنديرها دائما لوجهي. دابا راه نقولش لكم انا راه لاحظت الفرق، دابا راه نقول لكم شي شهر ونص باش انايا كنديرها، ومن بعد البنات غتلاحظوا الوجه ديالي كيف ولا. من بعد البنات هانتوما غسلت، من بعد ما غسلت وجهي ويدي غتلاحظوا الفرق بان البشره ديالكم كتولي رطبه وكتولي نقيه، وغتلاحظوا الفرق في ديك الساعه من بعد ما غتغسلوا وجهكم. وما تنساوش انكم ديروا المرطب ديالكم او الواقي الشمسي ديالكم. الا درتوها بالنهار ضروري الواقي الشمس، واخا تكونوا غير في الكوزينه ضروري ديروه، وفي الليل ضروري من الترطيب ديال البشره ديالكم، وتقوميوها مره في السيمانه. مع انا شخصيا كندير الزيت البلديه مع سنيده، اولا الزيت البلديه كيف ما كتلاحظوا انا معتمده عندي، حتى هي اللي وليت كنتيق فيها حاليا. والسيمانه الثانيه البنات كندير القهوه مع الزيت البلديه. ممكن ديروا القرفه. القرفه البنات اللي البشره ديالها حساسه ما نصحاش انها ديرها. وكاين بزاف البنات باش تقوميو الوجه ديالكم. قبل انا كنقوميه 2 مرات في السيمانه، نتوما يا البنات تقدروا تقوميوه نتوما غير مره في السيمانه ولا مره في 15 يوم على حساب كل وحده والبشره ديالها. المهم البشره ديالك تعتني بها وتكون نقيه، وتحاولي انك تعتني بها بالوصفات الطبيعيه وتبعدي على لي برودوي الاخرين، لان الوصفات الطبيعيه ما غاداش تضر البشره ديالكم. وحتى الزيت البلديه راه كتنفع وراه خطيره للذات والوجه، ما نقولش لكم راه كتعطينا النتيجه وما كتخافوش منها، لانكم كتكونوا واخدينها مع عند الناس اللي ثقه. وحتى زيت الكوكو، كاين زيت الكوكو، كاين زيت الزنجلان، كاين زيت ارغان، حتى هي مزيانه، غير هي كي قلت لكم زيت ارغان والزيت البلديه انا كنأكد عليها. والبنات انايا من بعد ما بارطاجيت معكم هاد الوصفه كنتمنى ان هاد الوصفه تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم، وتشجعوني بلي لايك وتدعموني بالتعاليق ديالكم، وتبارطاجيو هاد القناه ديالي مع اللي كتعرفوا باش تكبر هاد القناه ويوصلكم دائما الجديد. وباي باي.